نسوي لكم همبرجر على الطريقة العراقية. شو نسوي؟ هذا اللحم ونخليه عليه الثوم، هاي خلينا ست فصوص، نخلي عليه البهارات، بهارات برجر، بسم الله، وهذا الملح، بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. لازم نسويها بأي قالب على مود كليته يطلع عندنا متساوي. بسم الله. وهسه جهزناهن وراح نقليهن ونسويهن لفات، وماكو اطيب اكل على البرجر. وهسه جهزناهن وراح نقليهن ونسويهن اطيب برجر. تعالوا ويانا. بسم الله. اويلي يابا اويلي، شنو الريحة الطيبة هاي؟ وهسه استوى عندنا وقدمنا بصحن التقديم. وهسه جهز عندنا الهمبرجر، ونخلي ملح على الطماطة، بسم الله، ونسوي السندويشة، بسم الله الرحمن الرحيم. هسه نخلي الطماطة، بسم الله. فوق. وهسه نسمي بسم الله ونذوق، وهاي اول لقمة لكم، بسم الله. اويلي يابا، سلامكم العافية، مع السلامة، bye bye.